نبقى ملتزم، انا غندير اللي عليا، شي واخا يهرب يبقى يدوزوه في القوات حاشا السامعين ولا هذا، بالنسبة لي انا غادي نبقى تابعه، ويهرب كاع يخرج من برا غنبقى تابعه. تبقى تقول هاني جيت وتبقى يشطح ولا يضرب المندير، راه شوهه للسلطات اللي حنا حاطين الشكايات وما غدير والو. واش ما عندناش سلطات امنية؟ ما عندناش la DST ولا راه لا كانت ما عندناش la DST و l'RG الجدارميه و l'RG ديال الشرطة وعندنا المقدمين والشيوخ، غنغسلوا يدينا على les services de renseignement. خطير، دار حويجات اولى في التاريخ ديال المغرب، خلاتنا نديروا حوايج اولى في التاريخ المغرب. ما غادي نتفكش معانا بعدا الاخوان كذلك اللي تا هما تعدى على الحرمات ديالهم وسبهم وسب. واش عرفتي شنو يقذف لك مرتك؟ وراه مصيبة بالنسبة لي انا، راه عسكري، راه ما كنعرفش شنو هي، راه انا ما كيبان لي دابا code-barres، قسما بالله الا كيبان لي code-barres، ولكن هو من عارة القوم صغيور، ما يمكنش نتعامل معاه انايا وهو صغيور. ربما يخرج يقول لك قولبتكم وهذه هذيك في عيل الدراري وفي عيل النساء ذواتي الاجساد ديال النساء والامخاخ ديال المجرمين، لان المراة كتكون المخ ديالها والتفكير ديالها والجسد ديالها مقادين. لذلك هو تيدير فعيل دوك صحاب المعاطيه، حنا ماشي ديال المعاطيه، حنا رجال. هو تيدير الفعيل ديال موالي الفيروجات هذوك الزمعات وداك الشيء، حنا الحمد لله رجال ونراقب. ما جاش. علاش كنقول نتمنى انه يكون ما جاش اليوم، نتمنى، لان ما رايته من تعامل في المطار تيبين، وانا ولد الدار وعندي خبره في هذا المجال، فيما مشيتي كيبين بان هناك تعليمات تعطات باش سعدون ما يدخلش ال hall ديال les voyageurs، رغم ان وجود les agences. وانا براسي كنت غنقطع فعلا، كنت غادي نمشي لاكادير وكنت غنقطع aller-retour السيمانة اللي جاية ان شاء الله، كنت غنقطع aller-retour. لقيت الفرصة انني فعلا نقطع ونمشي نشوف لداخل باش ما نقيسوش انا لداخل. بغاو هما يصيفطوه زعما يخرج على برا عاد ندير، وانا راه بغيت نشدو برا كما تنقول دائما. لذلك نتمنى انه جاو البارح ما يكونش جا اليوم، والا غادي نبداو نشكو في العمليات اللي كانت من قبل، المحاولة ديال تحييده من المواطن انه يتلقى له، خصوصا وان جمعيات حقوقيه جات وناس كيتسناو احتراما للمطار والضياف ديالنا، ان الناس كيتسناو في الحافلات. السلطات الامنية او الدركيه الامنية l'RG ديال الجدارميه او ديال راهم عارفين، لان ال parking راهم عارفين شكون جا ليه. حنايا هنا.